الرحمن الرحيم ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا يا زكريا إنا
بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميعا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميعا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. قال رب اجعل لي آية اجعل لي
قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليه بكرة وعشيا. خذ الكتاب بقوة صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا. وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا. الله أكبر. وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا.
الكتاب مريم إذ انتبهت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا قال إنما أنا رسول ربك ليهبك غلاما زكيا قالت أنى يكون لي غلام قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك قال ربك علي
فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فجاء المخاض إلى جذع النخل قالت إني كنت فقود
والسلام علي يوم
وكان لله أن يتخذ سبحانه سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون وإن الله ربي وربكم صالح هذا صراط مستقيم صدق الله